اشطر كتكوت. احلى كتاكيت. يا صباح الخير، بس للاسف الشديد انا مش بخير. انا لسه صاحي من النوم دلوقتي الساعه 1 بتوقيت مدينه ابو حمص، وصحيت على صرخه واحده. لا لا لا، ما تخافوش ما تقلقوش، ده الفرعون الكبير الصغير بس كان عايز يفطر. قولوا لي بالله عليكم انتوا لو مكاني تعملوا ايه؟ ها تعملوا ايه؟ انا سامع طرطيش كلام كده. لا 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 مفيش. يلا بينا بقى نحضر فطار ظريف مخيف كده خفيف على المعده للفرعون الكبير الصغير. يلا بينا. يلا بينا. انا معايا العلبه دي بقى، يا ترى العلبه دي فيها ايه؟ العلبة دي فيها فيل. فيها بقى من خيرات الله، فيها كل ما لذ وطاب لاي وجبه ممكن تعمليها. معانا فيها بسطرمه، الله الله، ومعانا بيضتين وانتوا عارفين البيض ليه طبعا، ومعانا بقى جبنه قراقيش. اهم حاجه في الوصفه بتاعتنا النهارده هي الجبنه القراقيش، هي مش وصفه بس الفطار يعني. ومعانا طبعا الراعي الرسمي لاي حاجه عندنا الفول، اللي احنا بقينا عجول من كتر اكل الفول. ومعانا بقى العجينه بتاعت الفلافل اللي احنا ما بنشتريش، احنا بنعملوها في البيت. يلا بينا نجهز معانا اول وصفه. وانا حابه بقى اقول لكم كلمتين تحطوهم حلقه في ودنكم، خدوا مني الكلمتين وسيبوا الحلقه علشان الدهب غالي. لما تصحي من النوم بقى كده وتلاقي جوزك زي جوزي كده قايم عمال يزعق وعايز ياكل، اعرف ان جوزك ده في البلالة. الناس بتصحى من النوم تقول سبحان الله الحمد لله الله اكبر، صباح الخير صباح الزفت على دماغكم. لا ده قايم من النوم ولا انا جعان، انا جعان يا اخي تقوليش طول الليل قاعد بيربع. حطي بقى حته الجبنه القريش بتاعتك وهاتي كده على الخضره، والخضره غاليه والله العظيم. شويه ده هم ب5 جنيه، تخيلوا شويه ده هم ب5 جنيه مش مكفينه فطار، في الاخر يقول لكم انت بتعملي ايه يعني. بس الجبنه ديت ايه مش محتاجه ملح كتير، هنحط لها بس الخضره دي وهنقول لكم هنبهروها بايه دلوقتي. معانا بقى شويه كزبور رشش فشش على الوش بسم الله، ومعانا شويه كمون. الجبنه القريش على فكره ما تحطلهاش غير كزبور وكمون، اللي حد يقول لك بقى حط حاجه ثانيه ده يعرف انه بيخترع. ولو هي ناقصه ملح ممكن تزوديها شويه ملح، ملحها مظبوط ما تحطلهاش. سقسقيلها الحنان سقسقوليا ونزلي لها شويه زيتوت على وشها. وطبعا على راي ابو صلاح نحضر الفول، انا مش مسؤول. جبت الطاسه بتاعتي كده وشعلها يا مدير والجو ورا عشان البتاع ده بيهون. هنعمله بقى ان شاء الله باذن الله شويه فول بالزبده علشان الشريمه بتاعته ما تتسدش. انت لازم تحط فيها زيت في الاول علشان الزبده ما تتحرقش. وناخده كده حته زبده ونقول بسم الله الله، وانزلي عليهم بقى بالفول بتاعك بسم الله الرحمن الرحيم. الطريقه دي مختلفه عن اي طريقه ثانيه بتعملي بيها الفول. ليه بقى؟ عشان انت فشيتي الفول على الزبده. يلا بينا بقى ناخدهم واحده يمين في شمال وشمال في يمين وفوق وتحت وتحت وفوق، اديله قد اديله قد اديله قد واديله لحد ما ياخدوا على عينيهم. ونمطرها بقى بشويه ملح، ما تكترش عشان الفول ما بياخدش ملح كتير، وشويه كزبور برده وشويه كمون. ويبقى كده معانا الطبق التاني جاهز الا وهو الفول. ومعانا طاسه بقى فرن البوتاجاز بقالها 9 سنين فيها شويه زيت على النار بقى وشعلها يا مدير عشان نعمله فيها الفلافل. ونبل ايدينا تاني في الميه ونعملها كده شبه عمو سمير بتاع الفلافل وننزل بيها في الزيت. انتوا بقى عمكم اللي بيعمل الفلافل عندكم اسمه ايه؟ وطبعا بقى كده خدت وش من الناحيه دي نقلبوها عشان تبقى بوشين كده زي ناس كتير احنا نعرفوها. ودي احسن فلافل ممكن تاكليها في البيت، صحيه وانت اللي عاملاها بنفسك. ناخد بقى حته سمنه كده نحطها في الطاسه اللي انضف من حياتي شخصيا عشان نعمله بيضتين من فرخه عزم. وشويه بسطرمه بقى كده نحطهم في الطاسه وكتر عشان احنا اللي هناكله مش حد غريب، ويمكن جوزك يرضى عنك بعد الوصفه دي. ونقلبهم كده بالسريع البريع. جبت بقى بيضتين من فرخه عزبه هنفقشهم كده في قلب الطاسه على البسطرمه والتانيه كده في قلب الطاسه. ناخدهم هوبا ده بكتش على بعض ونشقلط كده كله في قلب بعضيه بالشكل ده. لما يتمزجوا مع بعض كده تعرفيش البيض من البسطرمه فين. وشويه فلفل اسمر بقى عشان خاطر الزفاره، وشويه ملح بقى عشان خاطر الطعم. وبكده بقى نكون خلصنا الفطار. انا عايزه بقى انصحك نصيحه، الوجه اللي زوجك ده اهو عامليه بما يرضي الله، بما يرضي الله وباحسان، لان طاعه الزوج من طاعه الوالدين. يلا بقى ما تنسوش لايك والكومنت والشير، واتمنى لنا من قلبكم الخير. سلام عليكم.